Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. هاد فيديو غتكون سبيسيال Europa League. أول مرة في لاشين ديالنا غنحط لي ماتش ديال اليوروبا ليغ. سي با اون كومبيتيسيون اللي كتعجبني بزاف حيت فيها بزاف لي سوربريز، ولكن اختاريت لكم 3 ماتش 3 اناليز، اختاروا منهم 2 ماتش وان شاء الله يكون خير. هاد لا فيديو ما غاديش طويلة، نحاول نعطيكم داكشي اون ديتاي ولكن مختصر بزاف. دونك كما قلت لكم 3 ماتش دو يوروبا ليغ. اختاريت لازي الكمار كونتر لاس كلينز، اختاريت اسبانيول كونتر وولفرهامبتون، واختاريت بيان سور سيفي كونتر كلوج. بروميير ماتش ديال لاس كلينز كونتر لازي الكمار. هاد لو ماتش لاس كلينز هي اللي مدخله ادوميسيل. الماتش هالي كانوا سالو تعادل 1-1 في اون هولندا في لازي الكمار. Las Clins, c'est une équipe très en forme. Sur ces 7 derniers matchs, ما خسرت حتى شي ماتش، ما كاين غير الرباح. كانت في ان جروب اسي كوستو في في يوروبا ليغ بيان سور. كانت مع سبورتينغ لشبون، مع بي اس في ايندhoven ومع روزنبورغ. وهاد لو جروب اللي كان صعيب بزاف خرجت هي الاولى من لو جروب. وي خرجت هي الاولى من لو جروب. دونك مع لو ماتش الي اللي سالا بواحد لواحد، ومع انا زيد كمار اللي داز بزاف في لي جروب وكي نا با اون توب فورم ديالو، جو فوا بيان لاس كلينز سو كاليفي. دونك كاليفيكاسيون ديال لاس كلينز. لاكوت ديالها لاكوت ديالها شي 1.57 تقريبا. ندوزو لدوزيام ماتش. الدوزيام ماتش بيان سور هو اسبانيول كونتر وولفرهامبتون. ماتش ديال اسبانيول سي ان ماتش اللي كاملين شفنا وولفرهامبتون في ماتش الي ربحو 4-0، ربحو او كالم. الاسبانيول مكدوش من اون بيريود زعما اون طوب فورم ديالها، بالعكس سور سي 7 ديرنيير ماتش يلاه ربحو ان سول ماتش، تعادلو 2 ماتش وخسروا 4 لي ماتش، منهم الماتش كونتر الولفرهامبتون باش خسروا ب 4-0. مي ادوميسيل مع فوسط تيرانهم لوجيكمون ما غاديش يعاودو يخسروا، بالعكس غادي يديروا ان غون ماتش. يقدو يديروه سورتو كو في الديكلاراسيون ديال نونو سانتوس. لونترينور ديال وولفرهامبتون قال لهم غادي نرتاح الماكسيموم ديال لي جوور ديال الولفز بويسكو ربح ديجا 4-0، راه لوجيكمون راه يسي ديجا كاليفيي واخا كورة ما فيهاش الثقة. ولكن المهم دار الديكلاراسيون قال بلي غادي يرتاح لي كادر ديالو د لي جوور، يعني يقد ما يلعبش خيمانيز، يقد ما يلعبش يقد ما يلعبش نيتو، يقد ما يلعبش سميتو. المهم ليكيب انا مازال ما عارفش بريسيزيمون شكون اللي غيدخل لو 11 ديبار، ولكن خليك غادي يرتاح لي جوور امبورطون ديالو غيخليهم البريمير ليغ. حاجه اخرى لاسبانيول د برشلونه كانوا سالاو خرجوا من الاولين الجروب ديالهم، تا هما في ان جروب اللي كان صعيب بارابور لي زوط جروب. كانت فيه سيسكا موسكو وكانت فيه لودوغوريتس. دونك خرجوا بروميي ديال لو جروب. سي با ان هازار ملي تكلاساو الاولين وجاراو مزيان اليوروبا ليغ. هاد لو ماتش هذا لوجيكمون ما غاديش يخسروا، يقدروا يجيبوا الدوب شونس ديالهم ويقدروا يماركيو على الولفرهامبتون. دونك troisième ماتش ديال سيفي كونتر كلوج. ماتش سالا في لا ليغ 1-1 بيان سور. سيفي كانت كدوز اون بيريود شويه ديفيسيل، كانوا سور لوغ 5 ديرنيير ماتش كانوا ما ربحوا حتى شي ماتش، خسروا 2 ماتش وتعادلوا 3 ماتش. ولكن يلا ديرنيير ماتش كونتر خيطافي ربحوا 3-0 وبينوا ان نيفو واعر بزاف، لعبوا مزيان، قدروا يربحوا خيطافي اللي هي 3 كلاسمون ربحوها في بلادها. هما بالان ان نورمالمون راه يسون كاليفي، ولكن ادوميسيل جو لي فوا بيان غانيي وغادي يكون في الماتش بلوس كو 1.5 بوت لوجيك. هاد لو ماتش سيفي ما غاديش تعطل الكلوج، سورتو كو كلوج سي با اون ايكيب لي زعما واعره بزاف. سي اون ايكيب موين، اون ايكيب ديال الروماني. دونك كيف ما قلت سي اون ايكيب كتلعب في شامبيونا رومان. Elle est classée première de son championnat.
في لي جروب كانوا داروا ان بون باركور، كانوا في ان جروب اللي صعيب بزاف وقدروا يتكاليفيو. كانت معاهم سيلتيك، كانت معاهم لاتزيو، وكانت معاهم غين. دونك داروا ان بون باركور في لي جروب. بيان سور سكي بروف ان داك لو ريزولطا ديال 1-1 ا دوميسيل ما كانش على غفله. كلوج قدات تحكم شويه سيفي، ولكن اليوم سيفي ا دوميسيل سورتو كو دازت من واحد لا بيريود فيد، دازت من اون بيريود تري ديفيسيل، ما غاديش تعطلهم. غادي تربح، غيكونوا بلوس دو 1.5 بوت في لو ماتش، وغادي تكاليفيا لو تور بروشان. بيان سور سيفي كاملين عارفينها، راه هي ملكة اليوروبا ليغ. في سي ديرنيير زاني كطحن كاع الفراقي، كدي بزاف اليوروبا ليغ، سون كابابل دو لو فير. دونك لوجيكمون برونوستيك اللي عطيت هو هداك. دونك فوالا 3 ماتش 3 برونوستيك 3 شوا 3 اناليز. اختاروا 2 ماتش من هاد لي 3 ماتش بيان سور. لي 2 ماتش اللي بانوا لكم فيابل تبقى على حساب الاناليز. الا بان لكم شويه لو ريسك زيدوا نقصوا من لو ريسك. المهم سا ديبون دو فوتر ميز، حاولوا تنقصوا لو ريسك. المهم نتوما ديك الساعة عندكم ميزانكم. انا عطيتكم اون بتيت اناليز، عطيتكم مي شوا مي برونوستيك، ماشي ان شيك هذا. اختاروا اللي عجبكم وان شاء الله يكون خير. بيان سور ما تنساوش تفولويونا سور انستغرام زيد فاكتوري باش تتبعوا معنا لي ستوري 24 اور سور 24. ما تنساوش تاجوتيونا سور لو جروب سور فيسبوك زيد. اللي بغا يدخل معنا لو جروب في اي بي، اللي بغا ياخذ لي تيكي كوتيديانمون، اللي بغا اون بون جيستيون دو كابيتال، اون بون جيستيون دو بون كرول، اللي بغا يستثمر في اللوزو، كونتاكتيني سور انستغرام اون بريفي ولا سور جيميل. لادريس جيميل غتلقاوها في لا ديسكريبسيون، هي factory.zaid@gmail.com. وما تنساوش تخليونا ان ماكسيموم دو لايك، وخليونا اون كومونتير لي ميور برونوستيك اللي بانوا ليكم تنشوما دون لو كادر دو بارطاج، وبيان سور باش تشاركوا في لا كومبيتيسيون ديال لو ميور فان تيبستر دو موا. بون كوراج لا فامي، بون شانس، و جيسبر انكم غادي تربحوا.